السلام عليكم، كي راكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير وبصحه جيدة وقت يدخلكم هاد la vidéo. انا ça va الحمد لله. ما تنسوش تصليوا على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. بناء على طلبكم وطلب واحد الاخت مشتركة على les services تاع القهوة و les services تاع لاتاي و les services تاع بزاف صوالح، المهم درت لكم هذه الجولة في محل اغا بامامه تلمسان. ان شاء الله تعجبكم الجولة والاسعار ما نحكي لكمش. المهم بديت لكم يعني هذه الجولة عند الاغا في الجناح نتاع les services تاع القهوة، ودققت لكم مليح مليح على الاسعار باش تشوفوا يعني الاسعار هذيك هي. ما عندي ما ندير. المهم ان شاء الله يعجبكم هاد la vidéo، وقبل ما ننسى ما تنساوش j'aime وما تنساوش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد. وحبيت نرحب بالمشتركات الجدد اللي دايما راهم يدخلوا عندي، نقول لكم اهلا وسهلا بكم، ومشتركاتي الوفيات اللي دايما معايا منذ بداية القناة نقول لكم مرحبا بكم وراكم منورين ما شاء الله عليكم. اذا انا نخليكم مع هاد la vidéo، ان شاء الله فرجه ممتعة. كما دايما نقول لكم اي حاجة حبيتو تسقسيو عليها ولا حبيتوها خليوها لي في التعاليق وانا نجاوب عليكم باذن الله تعالى. يلا مع السلامة.